السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد والحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع التهاب الغدة النكفية اللي هو اسمه النكاف. في بعض المناطق بنسميه خازباز، وفي بعض المناطق بنسمي هذا المرض أبو اللوكيم. المرض ده هو عبارة عن مرض فيروسي معدي، عادة بينتقل ما بين الأطفال، ولكن في بعض الأحيان بيصيب الكبار أيضا. المرض ده أساسا يعني عادة ما بيشكلش خطورة جامدة ما بين الأطفال، لكن لما بيجي للكبار عادة بيعمل مضاعفات. هو بينتقل عن طريق الإفرازات التنفسية، يعني عن طريق السعال، عن طريق العطس، عن طريق اللعاب. وده بيبقى بطريقة مباشرة وغير مباشرة. يعني ممكن لو اللعاب ده أساسا مثلا كان في كوباية أو في معلقة أو في أي أدوات، أو ملامسة مثلا في طبق مثلا أو كده، احنا أساسا الحاجات دي كلها ممكن تنقل المرض. طيب بالنسبة للمرض ده، هو بيصيب الغدة النكفية عادة. الغدة النكفية دي جزء من 3 أزواج من الغدد اللعابية اللي موجودة في الرقبة. الغدة النكفية دي في بعض الأحيان بتنتفخ سواء على جنب واحد، وفي بعض الأحيان بينتفخ الجنبين. طبعا المرض ده أساسا زي ما اتفقنا هو عادة ما بيعملش مضاعفات في الأطفال، لكن في نفس الوقت بيعمل مضاعفات أكتر في البالغين. طبعا الحمد لله في الستينيات بقى في تطعيم دلوقتي ضد الفيروس، وبندي التطعيم ده عبارة هو عن التطعيم الثلاثي اللي هو الحصبة والحصبة الألماني والنكاف. طبعا عادة المرض ده يعني زي ما اتفقنا بيعمل تورم في الغدة النكفية اللي هي عند قدام الأذن وتحتها مباشرة. وده احنا زي ما اتفقنا ساعات بنسميه أبو كعب، ساعات نسميه خزباز. لما بيحصل سعال أو كحة أو تلامس اللعاب، ساعات زي ما اتفقنا بيحصل نوع من أنواع إصابة شخص سليم، وبالتالي بيحصل فترة حضانة لهذا الميكروب عند الشخص السليم عشان يبقى مصاب. فترة الحضانة دي ساعات بتمتد من أيام، يومين 3 أو 4 5 أيام، حتى 3 أسابيع على بال ما الأعراض تبتدي تظهر. لكن نحب ننوه إن الفترة المعدية عند هذا الشخص بتبقى من حوالي أسبوع قبل ظهور التورم بتاع الغدة النكفية لغاية حوالي 9 أيام تقريبا بعد ظهور التورم بتاع الغدة النكفية. وزي ما اتفقنا ممكن الغدة النكفية تنتفخ في ناحية أو ممكن تنتفخ في ناحيتين. طب إيه هي الأعراض بتاعة النكاف؟ الأعراض بتاعته حمى، صداع، آلام في العضلات، ضعف عام وتعب وفقدان شهية، وألم أثناء المضغ أو أثناء البلع. طيب بالنسبة للمرض ده احنا أساسا بنشخصه ازاي؟ يا اما بطريقه اكلينيكيه، الدكتور بيكشف على المريض وبيعرف ويشوف تضخم الغده النكفيه، او في بعض الاحيان بنعمل اختبارات في الدم على اساس نعمل PCR، او بنعمل الاجسام المضاده للفيروس، وبخاصه اميونوجلوبولين ام. طبعا احنا ما بنلجاش للفحوصات الا في لما الفيروس يعمل مضاعفات في الغالب. طيب بالنسبة ايه هي المضاعفات اللي ممكن تحصل لهذا المريض؟ بيحصل تورم في الخصية عادة في البالغين، وبيحصل تورم في المبايض والتهاب، بيحصل التهابات في البنكرياس، بيحصل التهاب سحائي فيروسي، وده بيؤدي التهاب في المخ، وده ممكن في بعض الأحيان نادرا ما يؤدي إلى الوفاة. بالنسبة لتورم المبايض عادة لا يؤدي إلى العقم، وبالنسبة لتورم الخصية عادة بيؤدي إلى ضعف فقط
في القدرة الإنجابية، لكن لا يؤدي في الغالب إلى العقم. في بعض الأحيان يحصل التهاب في البنكرياس، وده بيؤدي إلى قيء متكرر وآلام شديدة في البطن. طيب بالنسبة للفيروس ده، إيه هو العلاج؟ العلاج للراحة التامة وشرب سوائل، وبقدر الإمكان بندي أكلات صغيرة، يعني 4 5 وجبات في اليوم، على أساس إن المريض ده بيبقى عنده صعوبة وألم أثناء المضغ وأثناء البلع. لكن هذا المريض مفيش علاج معين يقضي على الفيروس. طبعا زي ما قلنا، هو الفيروس ليه تطعيم بيتاخد عادة في سن صغيرة مبكرة من 12 شهر ل 15 شهر الجرعة الأولى، والجرعة التانية بتتاخد من سن 4 سنين ل6 سنوات. الجرعتين دول كافيين ان هم يدوا تطعيم ناجح بالنسبة للأطفال. حتى لو جه الفيروس فيما بعد، بتبقى الأعراض بسيطة جدا جدا جدا، وعادة ما بيبقاش فيه مضاعفات. طب ايه هي الوقاية من هذا المرض؟ غسل الإيدين بالماء والصابون بانتظام، استخدام المناديل لتغطية الأنف والفم خصوصا عند السعال أو العطس، والتخلص منها بطريقة آمنة في سلة المهملات. طبعا بنعزل الأطفال علشان ما يحصلش عدوى في الحضانات أو في المدارس، وناخد بالنا كويس قوي من الناس اللي هي ما خدتش تطعيمات قبل كده، خصوصا الناس الكبار في السن، او الناس اللي عندهم ضعف في المناعة، اللي بياخدوا كورتيزون، او اللي عندهم نقل اعضاء، او اللي هم ناس عندهم ايدز، او الناس اللي هم بياخدوا ادوية مثبطة للمناعة. طبعا دول بيبقوا نبعدهم خالص عن المريض. طيب زي ما اتفقنا، بندي مسكنات للألم بالنسبة لخطة العلاج. بندي للأولاد دول سوائل كتير. بنحاول بقدر الإمكان نعمل كمادات على التورم بتاع الخد، على أساس إن هو يخفف الألم شوية. بندي أطعمة ما بتتندخش كتير، سهلة في المضغ. ساعات بندي مشروبات حمضية على أساس يعني تحفز اللعاب وتحسن الهضم. اتفقنا على الموضوع بتاع التطعيم، ان هو اساسا يعني ناجح في القضاء تقريبا على هذا الفيروس. وعلى مستوى العالم الحمد لله دلوقتي ما بقيناش نشوف المضاعفات الشديدة بتاعت هذا المرض. طيب ايه هي الموانع بتاعت اللقاح ده؟ احنا ما بنقدرش ندي اللقاح ده للنساء الحوامل، او الناس السيدات اللي هم عندهم خطة ان هم يحملوا في خلال شهر تقريبا. طبعا ممنوع ان احنا نديه. وفي نفس الوقت الناس اللي هي عندها حساسية ناحية عقار النيوميسين، او الناس اللي هي عندها ضعف في المناعة بتاعتها برضك، بياخدوا كورتيزون لأي سبب، برضك دول ممنوعين من ان احنا نديهم هذا التطعيم. طيب كان في خلط في الامور. كان زمان في اشاعة ان هو بيعمل مرض التوحد. طبعا اتنفت هذه الاشاعة خالص، يعني الاشاعة كاذبة، وتم عمل ابحاث وفعلا ملوش اي علاقة بمرض التوحد. كان في مفاهيم برضك خاطئة ان الفيروس ده بيجي عن طريق الهواء. لا، هو ما بينتقلش عن طريق الهواء، هو بينتقل عن طريق الرذاذ، يعني السعال والعطس. أنا بشكركم جزيل الشكر، وأرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله.